الجو يعقد. number 1، بطمنكم علي، انا وصلت والحين بنام، اصور لكم. وصلت اسكندرية، الجو يعقد. number 1، بطمنكم علي، انا وصلت والحين بنام، اصور لكم. وانا بعد وايد وايد وايد، ألف مليون تريليون. جمال اسكندرية. اللي بلادك بعيدة عمري وانا جيلك ماشي لما المصري الجديدة. okay، شنو الروتين اليومي حق الشعر شيوخة؟ Sorry، حق ال shower. هذا اس تي اي بيس، brand اس تي اي بيس، الصنفرة اللي تنعيم وتفتيح صاروخي، من نفس الجلسة راح تلاحظون النتيجة. وحق الشعر، حق الفروة الدهنية اللي تجمع رواسب نفس فروتي، من The Body Shop Tea Tree، اقوى شيء. والباقي عاد انتوا وشغلكم. امزج وارجع اعطيكم كل التفاصيل بالضبط. احبكم وايد، bye bye. وايد قاعد يقولوا لي: شيوخة، شنو سر أظافرك تبارك الرحمن القوية؟ يعني ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، من كثر ما أنا أظافري قوية، لا إله إلا الله. عادي أقشر خيارة كاملة بدون لا يعني أقشر. هذا الكولاجين يا طويلين العمر هو الكولاجين الوحيد في الكويت اللي يحتوي على نوع 1 و3. شنو حق شنو شيوخة؟ أنا أقول لكم حق الشعر والبشرة والأظافر والمفاصل والعظام والركب، شامل كل شيء. عشان كذي أنا أموت عليه، لأن هذا الوحيد في الكويت اللي قلت لكم جامع على النوعين هذيلا. أقوى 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 أنواع الكولاجين اللي راح تمر عليكم، وراح تلاحظون الفرق بنفسكم وتدعون لي عقبها وقولوا شيخة ما قالت. عليكم بالعافية. هذا الرقم يوصل حق جميع دول الخليج، وعلى ال link هذا مباشرة حق اللي من دولة الكويت. وعليكم بالعافية، أحبكم. أهلا وسهلا، جايبت لكم شيء الكل يحتاجه، ركزوا معاي عدل. اللي راتبه ضعيف يستخرجوا له قرض، اللي ربة منزل يستخرجون لها قرض، اللي راتب المتوفي أو المرحوم يستخرجوا له قرض، اللي عنده black list وهالسوالف يحلوا له كل مشاكله ويستخرجون له قرض. والأهم من كل هذا أنه بطريقة مضمونة وشرعية. على الرقم هذا swipe up ودشوا عليه.